السلام عليكم البنات، واش راكم؟ j'espère تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم كما تشوفوا رانا ولينا لكم فيديو جديدة وان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. و la vidéo تاع اليوم راح تكون شوية خرجه، وفي la fête تشوفوا l'anniversaire اللي درناها pour ma tante. عزل فلاح وانت في حدايا سلاما وانت la chaîne نتاع ان شاء الله قليكم انتم بخير. اساقات بارطاجا يدوانت la routine نعم في سادة la journée قيم في la vidéo وتسوثارا كان خمم تاع jamais la vidéo اثين مازالو يابونينا la chaîne اتخدم abonner اترنو اتاكتيفي la cloche يوكن يا الماد نساس la vidéo اكوني داو sur place. ولين في كنت la routine ذا كينين فاغ نحوس امكانيا يسد ذي تدارث نروح ثمديت مليح يصمد الحالة كما توالي يمكن نكسر الخيق نروح هكني en famille فيلم يعاون شوية. وهنايا كما تشوفوا يا البنات خرجنا en famille هكذا في العشية والحال شباب ما كاش سخانه كما تشوفوا، وصورت لكم شوية وديتكم معايا باش تشوفوا هذه البلاصة اللي جاية في القرية تاعنا، بلاصة فيها ال calme وشابه بزاف. رحنا كاع en famille هنايا ومن بعد كي نولو راح نديرو l'anniversaire تاع خالتي ربي يطول في عمرها، وتاني راح نشارك معاكم شوية لقطات. mais ما تنساوش يا البنات j'aime pour la vidéo et بارطاجيوها maximum باش تطلع القناة، ونخليكم شوية مع الفيديو. ودوك رجعنا للدار وراح تشوفوا les préparations اللي درناها واش وجدنا. اذا قاتي حدايا قلانو على الدخان اتولي مذا شو نبريباري. هذا واش وجدنا لها، وجازت la journée تاعنا سوبر مع العائلة. كما تسولم ثقاتي حدايا على الدخان après نخماسي خالتي l'anniversaire à chaque fois يوما نخدم l'anniversaire et c'est pour ça toujours تبارطاجا يدوانت même les gâteaux à chaque fois مشاكون et c'est pour ça تبارطاجا تسولم la décoration اثين مويا جبت تبريباريت. وكل خطره يا البنات راني نبارطاجي معاكم les anniversaires اللي جوزناها كاع en famille même les gâteaux parce que هما اللي يديروها à chaque fois و à chaque fois كيفاش تكون la décoration تاع les gâteaux كيما هاد الخطرة هكذا زينوها. من ذاكيني فوا de toute façon الشكيت يزيد و la recette تاني ماشي la même. اما لا هذا هو الفيديو تاع نهارنا لليوم، نخليكم شوية كنت جاش تحق la vidéo. وهكذا بارطاجيت معاكم هذه الحفلة اللي درناها، وتاني حبيت نشارك معاكم هذه ال cuisinière اللي شريناها جديدة. Beaucoup plus شريناها باش نطيبو الحلوة parce que تطيب à la fois، تشعل من تحت وتاني من الفوق، ماشي كيما اللي كاين بكري. Même هذاك ال four القديم اللي كان عندنا كان مليح، mais كيما حابة تزيد واحد باش تطيب الحلوة à la fois كيما قلت لكم. عجبها بزاف parce que عنده la ventilateur. كما تولي ذاكاتي حداي بغات بارطاجي يدوانت داغن la cuisinière اكيد النور تجديد ثوغيتي ديما خاطر beaucoup plus ما سباي الحلوة ما سباي كنتي داغون شغل دبا افريك تشعل سفلى صانوضا اوسر ماشي مي داك زيك تشعل طميت بايوك اوسر تعاود سفلى. La marque Géant، marque كي je pense تلها افهم شيا ذا كنت تسكنا ذا وساون. De toute façon حنايا عجبنا بزاف وراني شاركته معكم. اللي حابة تشريه هذا ال four مليح. ال four قاثي حداينو غاتي 4,300,000 دينار، يلها مليح تيني بغانا تيداغيت وتندمارا مامي وسونا كي يلها اثاف وطاغ كنت تداكيني يوكنا توام تمشي دي تسوفلا اثاه ذاكي فوطاغ كنت داتي حداي. ودوكا وصلنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله عجباتكم. الى الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنساوش like للفيديو اكاوي هاتي حداي نبض ثاقع la vidéo. نتمنى تعجبكم وتسوثارا like la vidéo تيمريلي la vidéo نيض ان شاء الله. بسلامه.